دواء مهدئ للكحة بيوقف الكحة بثلاث طرق، وبيستخدم من سن سنتين. هنعرف في الفيديو ده. مننساش المتابعة والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، ولايك ومشاركة عشان الكل يستفيد. نوتوسيل شراب فيها مادة بلوبيراستين اللي بتشتغل بثلاث طرق. لو حد عنده أعراض برد عاملة له كحة ناشفة، كحة ناشفة مش كحة فيها بلغم، عشان ما ينفعش ان انا اخد دواء بيهدي الكحة وانا عندي بلغم على الصدر، لان هو لو انا اديت حاجة تهدي الكحة وفي بلغم على الصدر كتير، في الحالة اللي زي دي هتخلي البلغم يتراكم ويعمل التهابات في الشعب الهوائية او يعمل اي مشاكل تانية. في الحالة اللي زي دي احنا نستخدمها في حالة الكحة الناشفة بس. في حالة لو في اي نوع من انواع اعراض البرد، لو حد عنده مشكلة او حساسية او التهابات على الشعب الهوائية، بيستخدم كعلاج مساعد مع بعض العلاجات التانية المستخدمة مع حالات الكحة الحادة أو المزمنة. وبيتم استخدام العلاج ده لفترة معينة لمدة يومين مثلا أو 3 أيام. لكن لو الكحة استمرت في الحالة اللي زي ديت، أو ظهرت أي أعراض من سخونة، أو ظهرت إن الكحة فيها بلغم أو أي حاجة من الأعراض دي، في الحالة اللي زي ديت لازم نستشير الطبيب المعالج، لأن في الحالة ديت استراتيجية العلاج هتختلف. نوتوسيل للشرب الإزازة تمنها 17 جنيه ونص. مفيش منه مشاكل مع أمراض القلب، أمراض الضغط، الأطفال من سن سنتين، أمراض السكر لأن هو خالي من السكر. نتابع طبعا مع الطبيب المعالج ونشوف كل واحد وحالته إيه، وطبعا نتابع لو في أي مشاكل في إنزيمات الكلى أو الكبد. واستخدامه معلقة كبيرة 3 مرات من سن 20 سنة، ومن 7 سنين ل 15 سنة معلقة كبيرة مرتين، ومن 4 سنين ل 7 سنين بنستخدم 3 سنتي مرتين، من سن سنتين ل 4 سنين بنستخدم 2 سنتي مرتين. هو ده ما ينفعش نستخدمه للأطفال أقل من سنتين، وما ينفعش مع الواحدة الحامل أو المرضعة. نعمل متابعة واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، ولايك ومشاركة عشان الكل يستفيد.